100 فل على الكل، على اللي بيسمعونا واللي مش بيسمعونا، على اللي معانا واللي ضدنا، أو حتى ناويين يكونوا ضدنا. يا مسلمين، عندي ليكوا سؤال. لو سافرتوا أي بلد في العالم ولفتوا كل محافظاتها ومشيتوا في كل شوارعها ولقيتوا كل الجوامع اللي في البلد دي بدون أي استثناء عليها حراسة، هتقولوا إيه؟ أنا سألت السؤال ده لكذا حد قبل ما أعمل الحلقة دي، وجمعت لكم الإجابات، وهي بالاختصار كالآتي: منتهى الجهل والتخلف والرجعية واللاوعي، منتهى العنصرية والاضطهاد، تسمم فكري وأخلاقي وفقدان العقل، وأحيانا الوصول لمرحلة فقدان الآدمية نفسها. وأكتر إجابة كانت عدم القدرة على الحب والتسامح والتعايش السلمي. دي تقريبا معظم الإجابات اللي اتقالت، وللأسف الشديد هو ده الوضع لما تمشي في محافظات وشوارع المحروسة. بس المختلف إنها الكنائس. المنظر بيقول ده مجتمع أصبح غير قادر على التسامح والحب والتعايش السلمي أو حتى تقبل الآخر. شيء مؤسف ومحزن وكارثة بمعنى الكلمة. الله يرحم أيام زمان. يا كلمتي لفي ولف الدنيا طولها وعرضها على أرضها، طبع المسيح أدم. إيه السبب؟ إيه السبب وإزاي وصلنا للوضع المؤسف ده؟ هل التعليم الفاشل والتربية الفاشلة؟ ولا برضو الأفكار المتشددة والمتخلفة وأصحاب العقول المريضة العفنة اللي تصدروا لمجتمعنا في السنين اللي فاتت، وأصحاب الفتاوى والمقولات الغريبة اللي زي يا مسيحيين، يا أنجاز، يا كفرة، يا مش عارف أعداء الله؟ إيه ده؟ معقولة؟ وإحنا كمجتمع سكتنا لهم يا جماعة ولم نتصدى ليهم وسبناهم يسمموا عقول الناس ويتوغلوا في المجتمع زي السرطان وياكلوا فيه؟ ولا السبب هو انتشار الفقر المادي والثقافي والفكري اللي بيمحو العقل تماما؟ ولا تجمد الخطاب الديني لسنوات طويلة؟ خسارة، ألف خسارة بجد. ولا السبب هو الفن الهابط المهتم معظمه بالعري والرقص المبتذل والأغاني القذرة والألفاظ الخارجة، بدل ما يهتم بعلاج المجتمع وبنائه، باستثناء طبعا بعض الأعمال اللي فعلا تحترم. نكمل هذا اليوم المقدس وكل أنحائنا بكل سبب ما خلقت، لأنك أنت الذي أعطتنا السلطان أن ندوس الحياة والأقمار وكل قواتنا. ايه الحل؟ ايه الحل يا جماعة في مجتمع وصل للمرحلة دي؟ الحلول كتيرة جدا، بس التحرك السريع والفوري هو المطلوب. صيانة وتجديد الخطاب الديني أرجوكوا، وطبعا التعليم والتربية على التسامح والحب وتقبل الآخر. وكفاية بقى مصطلحات زي أقليات وشركاء الوطن وشوية الألفاظ الرخيصة. في حاجة اسمها مواطن مصري وبس. بالمناسبة، واحد صاحبي سألني سؤال وللأسف معرفتش أجاوب عليه. قال لي هو ليه دايما في أغاني دينية إسلامية ومفيش أي أغاني دينية مسيحية؟ إلا طبعا قليل جدا وفي الأعياد. يا حنونة بجاه من شرفك على العالمين، حين ظهر منك ظهورا مبين. بمناسبة الأعياد، وأخيرا بعد انتظار طويل والأول مرة رئيس الجمهورية بيزور الكنيسة في عيد الميلاد اللي فات، ولا يكتفي بإرسال مندوب من الرئاسة. طب أنا بس عايز أقول كلمة صغيرة لكم يعني.
اسمحوا لي ان انا من فضلكم يعني. طيب اصل كان ضروري يعني كان ضروري ان انا اجيلكم عشان اقول لكم كل سنه وانتم طيبين. أما بقى عن المجتمع، فلما المجتمع يا جماعة بيحب بيتحرك. لما تتحرق كنيسة أو تتعرض لهجوم بننزل ونعمل سلاسل بشرية ونقعد نقول شوية هتافات ووحدة وطنية وي وبعدها نروح وننسى. يوم 28 يناير 2011 حصل انهيار أمني بنسبة 100%. عملنا إيه؟ نزلنا وحمينا بيوتنا والبلد كلها. عارفين ليه؟ عشان حسينا بالخطر علينا وعلى بلدنا. تخيلوا بقى، هم على طول حاسين بالخطر ده. وفين؟ في دور العبادة، المكان اللي المفروض يحسوا فيه بالأمان والاسترخاء. ايه ده؟ معقولة؟ احنا مش بنتحرك إلا بعد وقوع المصيبة، ودي بجد مصيبة، واحذروا الخطر. لو سكتنا أكتر من كده المصيبة هتكبر، ومش هتكون بس الكنائس، لا، هتكون بعد كده المدارس اللي فيها مسيحيين عليها حراسة، وبعدها البيوت والشوارع والأحياء. الشيء المثير للاستغراب إننا بنعايب على الدول اللي فيها اضطهاد للمسلمين وإحنا عندنا نفس الشيء. إيه التناقض ده؟ كفاية كلام، محتاجين أفعال. وعلى فكرة كفاية كمان ملصقات دينية على العربيات. إيه لازمتها يا جماعة؟ أنا عايز أسأل سؤال، أنت دلوقتي لازقها على إزاز العربية، عايز إيه؟ رضا الله ولا رضا الناس؟ أكيد رضا الله، يبقى أكيد مكانها في بيتك وفي أوضتك. والنتيجة بتكون إيه؟ إنها يا إما بتتقطع من كتر الغسيل، يا بتتبهدل من التراب والتلوث، صح ولا لأ؟ وروث الطيور، صح ولا لأ؟ يبقى أنت كده أهنت الآية القرآنية أو اسم الله اللي أنت حاطه، مش عظمته. ما علينا. في الآخر عايز أقول حاجتين. أولا، يا مسيحيين كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد القيامة. ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد، زينة وناس صوت جراس عم بترن بعيد. وأنا عن نفسي أحب أقول يا مصريين كل سنة وانتم طيبين. ثانيا، كل مواطن ملوش دعوة بالاعتقاد الديني لأي مواطن تاني، ليك دعوة بس إنه إنسان. مفيش حاجة اسمها مسلم ومسيحي، في حاجة اسمها مواطن مصري وبس، ليه نفس الحقوق وعليه نفس الواجبات. الدين لله والوطن للجميع. وأرجوكم افهموني صح وبلاش شتيمة. أنا كل اللي عايز أقوله وكل اللي بطلبه إننا نعيش مع بعض في حب وتسامح وسلام، عشان المجتمع يتقدم لقدام ومصر ترجع زي زمان. محمد سعيد. do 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 do